السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله الدرس ديالنا غادي يكون على مخطط اشتغال اضواء الوضع مع اضواء الغمازات. يعني هادو هما الاضواء الخلفيه السياره، هادو اضواء الوضع عند التشغيل على هذا الشكل. عند تشغيل الغمازات الجهه اليمين مثلا تنحصلوا على اشاره متعاكسه بين الغمازات وضوء الوضع. الجهه اليمين الجهه اليسار نفس الشيء، اشاره متعاكسه. هنا تتبان الاشاره سريعه حيت تيشتغل عندنا غير مصباح واحد الغمازات. يعني الا شغلنا جوج المصابيح الاشاره بتكون على هذا الشكل الصحيح. خلال النهار يعني عند عدم تشغيل اضواء الوضع يعني الجهه اليمين على هذا الشكل والجهه اليسار، يعني خلال النهار تتكون عندنا الاشاره على هذا الشكل في نفس التوقيت، وخلال الليل تتكون عندنا الإشارة متعاكسة. هذا هو المخطط ديالنا على هذا الشكل. تيتكون من المصابيح الخلفية، هادو اللي في الأطراف هما الغمازات الجهة اليمين الجهة اليسار، هادو اللي في الوسط هما أضواء الوضع أو الفيوز. 3 الريليهات 5 الأقطاب. قبل ما نبداو شرح المخطط نشوفو مبدأ عمل الريلي في التجربة عندنا. نوضعو الافوميتر على وضع الجرس، هادو اطراف الملف 85 86. يعني عند عدم تطبيق جهد على اطراف هذا الملف تيكون عندنا كونتاكت بين 30 و 87 وفي حالة تطبيق جهد على اطراف هذا الملف 85 86 يولي عندنا كونتاكت بين 30 و 87. عندنا هاد الريلي الاولى تجي الكهرباء دائمة من بطارية السيارة عبر مصهر للقطب 30. القطب 85 الملف مرتبط بالسالب، الطرف الآخر الملف 86 تيحصل على الكهرباء عبر هاد القاطعة تاع أضواء الوضع. يعني فاش نشغلو أضواء الوضع تجينا الكهرباء في هذا المسار الأول عبر مصهر الأضواء الأمامية اللي تنعزلوهم، وفي نفس الوقت تتمشي لينا لهاد الطرف الملف ديال هذا الريلي. يعني هذا الريلي تصبح عندنا في الحالة ديال الأون، يعني كونتاكت بين 30 و 87. 87 مرتبط لينا ب87 87 ديال هذا الريلي هاد. وبما ان هذا الريلي هاد في الحالة ديال الأوف يعني كونتاكت بين 87 اللي فيه الكهرباء مع 30 وبالتالي تيشتغلوا لينا هاد المصابيح تاع أضواء الوضع نفس الحالة، ولكن نعتبر هذا هو مفتاح تشغيل الغمازات. يعني عند تشغيل الجهة اليمين تجينا هذه الإشارة لهذا المصباح الغمازات الجهة اليمين، وفي نفس الوقت تجينا لهذا الريلي. هذه الإشارة اللي تجينا لهذا الريلي ماشي كهرباء دائمة، مرة تكون اون مرة تكون اوف، وبالتالي هذا الريلي غتكون عندنا مرة اون مرة اوف طول ما هذا المصباح الغمازات مشتغل. يعني في الحالة ديال فاش تكون اون تيكون عندنا كونتاكت بين 30 87 اللي ما فيهش كهرباء، وبالتالي هذا متوقف وهذا مشتغل. الوقت اللي تيتوقف فيه هذا المصباح يعني اوف ديال هذا الريلي كونتاكت بين 30 و 87 اللي فيه الكهرباء، وبالتالي هذا مشتغل وهذا متوقف. نفس الشيء بالنسبة لهذه الجهة اليسار. تيبقى لينا الحالة ديال هاد الريلي في الحالة الأوف، يعني عند عدم تشغيل أضواء الوضع يعني خلال النهار. يعني الكهرباء ما كايناش عندنا هنايا في هاد الطرف الملف. يعني في الحالة الأوف كونتاكت بين 30 87 87 مرتبط لينا ب87 87 تاع هاد الريلي هاد. في الحالة ديال الأوف تاع هاد الريلي هاد كونتاكت بين 30 و 87 ما فيهش كهرباء، يعني عدم تشغيل أضواء الوضع. نشوفوا مثلا عند تشغيل الغمازات الجهة اليسار هذا المرة تتمشي لينا هاد الإشارة في هاد الاتجاه باش تشغل لينا الغمازات الجهة اليسار. في نفس الوقت تتشغل لينا هاد الريلي مرة اون مرة اوف. المرة اون هي فاش يكون هاد المصباح مشتغل، وبالتالي هاد الريلي مشتغلة يعني كونتاكت بين 30 و 87. 87 قلنا فيها الكهرباء خلال النهار، يعني
هذا فاش يشتغل هذا حتى هو تيكون مشتغل، فاش يتوقف هذا تيتوقف، وهذا هو اللي شفنا وغادي نعاودو نشوفو في التجربة. يعني خلال النهار تتكون الإشارة بين أضواء الغمازات وأضواء الوضع في نفس التوقيت، وخلال الليل يعني عند تشغيل أضواء الوضع تتكون عندنا الإشارة متعاكسة بين الغمازات وأضواء الوضع. كخلاصة هذا الريلي عندها جوج الحالات، حالة الأون عند تشغيل أضواء الوضع، وحالة الأوف عند عدم تشغيل أضواء الوضع. هاد الريليات عندهم جوج الحالات، الحالة ديال الأوف يعني عند عدم تمرير إشارة الغمازة جهة اليمين أو جهة اليسار اللي مرتبطين لنا بأطراف الملف، والحالة ديال مرة أون مرة أوف يعني عند تشغيل مثلا الإشارة جهة اليمين أو جهة اليسار اللي دائما مرتبطة لنا بأطراف ملف هاد الريليات. نبداو توصيل المخطط. نبداو بهاد الدائرة اللي بسيطة كنا درناها في حلقة سابقة ديال ريلي الغمازات، عندها قطب موجب قطب سالب، والقطب السي هو اللي تيخرج لنا الإشارة إما يمين أو يسار أو الجهتين بجوج، وهذا القطب هو اللي تربطوه بالمصباح الشاهد داخل طابلو السيارة. يعني الريلي هي هادي، القطب الموجب هو هذا تربطوه بموجب البطارية، القطب السالب تربطوه بسالب المصابيح، هذا هو سالب المصباح الغمازات الجهة اليمين، والجهة اليسار هو هذا، وفي نفس الوقت مع سالب البطارية. هاد الطرف السي هو اللي تيمشي لينا للقاطعة اللي تعطينا إما الجهة اليمين أو الجهة اليسار. القاطعة هي هادي فيها الجهة اليمين مثلا والجهة اليسار، أو الجهة اليمين والجهة اليسار، يعني تيمشي لينا لهذا الوسط، والطرف الآخر ديال القاطعة فيه الجهة اليمين والجهة اليسار، الجهة اليمين مع موجب المصباح الجهة اليمين، والجهة الأخرى مع موجب المصباح الجهة اليسار. يعني نجربو هنايا، يعني هذا تعطينا الجهة اليسار وهذا الجهة اليمين، أو الجهة اليمين والجهة اليسار. نكملو من هاد القاطعة ل 86 تاع الريليات. هادي الريلي الأولى، هذا 86 الجهة اليمين تاع القاطعة اللي هي هادي، الجهة اليسار اللي هو هذا مع 86 تاع الريلي الأخرى، 85 اللي هو هذا، و85 الآخر ديال هذا الريلي اللي هو هذا مع سالب البطارية وسالب المصابيح. هذا المصباح الأول، هذا سالب المصباح الثاني، سالب تاع المصابيح هما ربطناهم أصلا مع سالب البطارية. نربطو هاد الأقطاب 30 مع موجب مصابيح أضواء الوضع، يعني الموجب هذا المصباح مع 30 اللي هو هذا، وموجب هذا المصباح الآخر مع 30 تاع الريلي اللي هو هذا. نربطو هاد الأقطاب 87 تاع هاد الريليهات، 87 اللي في الوسط مع 87 تاع الريلي الأخرى في الوسط، مع 87 تاع الريلي هادي اللي هو هذا. بقى لينا 87 تاع الريليهات اللي هما هادو، هذا وهذا، تيجيونا ل 87 ديال هاد الريلي هادي.
85 تاع هاد الريلي تيمشي للسالب. السالب هو هذا. 86 تاع هاد الريلي تيمشي لينا للقاطعة. حنا ما نديروش اضواء الوضع الامامية غير بينا في المخطط باش نعزلوه. يعني واحد الطرف تيمشي للقاطعة اللي هو هذا، والطرف الاخر القاطعة تيمشي لينا للباتري مثلا او موجب دائم اللي هو هذا. واخيرا بقى لينا القطب 30 تاع هذا الريلي اللي تيمشي لينا حتى هو الموجب تاع البطارية. مع الموجب تاع البطارية. نبداو التشغيل. هذا هو مفتاح اضواء الوضع، يعني خلال الليل فاش نشغلو اضواء الوضع تيشتغلوا عندنا على هذا الشكل. في حالة تشغيل الغمازات الجهة اليمين تعطينا على هذا الشكل إشارة متعاكسة. الجهة اليسار نفس الشيء، يعني هذا هو الشكل الصحيح للإشارة. فاش يكونوا مشتغلين جوج الأضواء ديال الغمازات تعطينا الشكل الصحيح. نشوفوا خلال النهار مثلا عند توقيف أضواء الوضع، إلا شغلنا الجهة اليمين تعطينا الإشارة في نفس الوقت. الجهة اليسار نفس الشيء، جميع الجهات. هنا الإشارة تتكون في هذا الشكل. هذا هو الشكل الصحيح ديالها كي قلنا. يعني خلال النهار تتكون عندنا الإشارة على هذا الشكل في نفس التوقيت، وخلال الليل تتكون عندنا الإشارة متعاكسة. نكتفي بهذا قدر. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.